ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. الله سبحان الله سبحان الله. وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. الله سبحان الله. ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير. اللهم زد اللهم زد فزد. ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. ما شاء الله سبحان الله. حياك الله جزاك الله. وما كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. ما شاء الله ما شاء الله. فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. ما شاء الله سبحان الله. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. سبحان الله. الله سبحان الله. حياك الله.
ولولا ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى سبحان الله سبحان الله. والذي قدر فهدى इधर से बता दो, इधर से। والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله قارئ صاحب، ما شاء الله. جزاك الله قارئ صاحب. حياك الله حياك الله. एक मिनट यहाँ आओ आप, समझ लो। आवाज बहुत ज्यादा सुन लो, खर्चा